قالوا ناس زمان: العايبة تحوس البلدان، والعورة تخيط الكتان، والطرشة تجيب الخبر منين ما كان. وقالوا: ثلاثة يحمروا الوجه: زواج البكار، وصلاة الفجار، والوالدين إذا كانوا في الدار. وقالوا: ثلاثة يصفروا الوجه: الطعام المسوس، والزواج المنحوس، والداخل للسوق بلا فلوس. صباح الخير، صباح النور البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاع اليوم بصحة وسلامة، تكونوا مرتاحين ومتهنين يا ربي. نرحب بكم الكل، سواء المتابعات اللي دخلوا جدد للقناة ولا متابعاتي القدم، ونقول لكم مرحبا بكم كامل كامل، ديما منوريني. بركة ما تنساوليش اللايك والتعليق تاعكم المحفزه باش هكا تشجعوني ديما نحط لكم جديد. Voilà، اليوم هذا الروتين بديته لكم مخلط. اليوم كان عندي الغداء البنات. البارح العشية درت شوربة ما صورتش معاكم، بقات لي، يعني درتها للعشاء وبقات لي للغداء. يعني اليوم طيبت الكسرة برك وحبيت ندير شوية croquants نفطروا بيه. هاي لكم الكسرة البنات، ما صورتش معاكم التفاصيل. المهم راني درت لكم غير مقتطفات باش هكا ما نغيبش على القناة وما نغيبش عليكم فقط. حبيباتي، نتمنى منكم الدعم. شوفوا هنا البنات، قاعدة نوري لكم في السميد هدايا كيفاش ينور البنات. المهم هو بنين بصح ينور، يعني كيما درت معاه ينور. كانت واحد المتابعة قالت لي ديري له البيكربونات، mais ما زلت ما سيتهاش. زعما قالت لي ديري البيكربونات باش ما يلفطش، mais لكانها تسمع فيا نقول لك حبيبتي، كيفاش ندير البيكربونات في بلاصة الخميره؟ ولا ندير شوية بيكربونات وشوية خميره؟ هنا ال croquant تاعي كنت شاركته معاكم شحال من مرة يعني قبل. المهم انا ندير كل زوز بيضات كبار ندير لهم كاس زيت وكاس سكر ونص sachet تاع خميره ولا sachet غير ربع، فهمتوني؟ هنايا درت 6 بيضات، درت لهم 2 كيسان ونص تاع زيت، 2 كيسان ونص سكر، ودرت زوز ساشيات تاع خميره الحلوى، ودرت 2 مغارف خل، الخل هذا الابيض اللي تشوفوا فيه. كي ما يكونش عندي الخل الابيض ندير الخل الاحمر normal. Voilà، من بعد شيحت عادي بالخميره، ما درت، عفوا، بالفارينه، ما درت لا نشا لا والو البنات. شيحت بالفارينه وفرت وجا يهبل يهبل، واحد الهشاشه وواحد القوام وفيه بنه تهبل. المهم هنا بعد ما حطيتهم، شوفوا اليوم البنات سخنة تقتل. على بالكم الكسرة اني نطيبها برا، واليوم حتى الكاطو قلت نطيبه برا. خرجت ال four صراحه، قلت لولدي خرجهولي برا، حطيته يسخن وجيت هنا. يعني شوفوا البنات، كي بليت وكلش، كي راح نبدا نخدم هذوما les boudins باش قلت له شعل لي ال four باه ما جاي يسخن ال four. على بالكم déjà دركا صيفي ليه ليه يسخن، باه ما جيت نكمل انا les boudins تاعي هذوما نزينهم وندهنهم بصفار البيض يكون ال four تاعي سخن. من بعد كيما قلت لكم، بعد ما بليت la pâte تاعي درت هذوما les boudins، يعني دار لي كمية الله يبارك، 6 عظمات داروا لي كمية ما شاء الله. وكيما قلت لكم ما درت فيه لا حليب لا نشا. اذا حبيتوا نشارك معكم الوصفة بالتفصيل ما كان حتى مشكلة البنات، درك نشاركها معاكم مرة خلاف بالتفصيل ان شاء الله. وقلت لكم بديت درك نخدم في les boudins تاعي، كنت راح نديرهم في ثلاثة بلاوات، ندير كل زوز في plat، ومن بعد كي لقيتهم يهزولي، يعني ال four تاعي كبير و les plats تاعي كبار، وليت قلت خلينا نديرهم كيما هكا ثلاثة ثلاثة خير وخير. شوفوا هذا ال plat الاول زينته بالكاوكاو effilé، وال plat داك ال deuxième زينته بالججلانيه. Voilà، ومن بعد وليت نفحت لي زدت شوية ججلانيه خفيفة برك هنايا مع هذا الكاوكاو effilé. المهم حبيباتي، نتمنى ما تبخلوش عليا بال j'aime. كيما ديما نقول لكم كثروا لي les j'aime البنات. كيما تدخلوا تشوفوا la vidéo اول حاجة ديروها هي ال j'aime باش هكا يطلع la vidéo تاعي في الساعات الاولى ويشوفوه بنات بزاف، هكا باش ما يروحش تعبي في الباطل، وبارك الله فيكم. قلت لكم البنات هنا كيما راكم تشوفوا هاني خرجت للحوش، خرجت les plats تاعي. شوفوا كي تكون عندي ديما حاجة صابحه سواء كسره ولا حاجة يعني للغداء، تعرفوا نصبح فرحانة ما تصوروش كيف ما، parce que سخانه بس به طيبي الغداء والكسرة وكذا وكذا، يعني سخانه، يعني ربي قدرنا وخلاص. المهم حبيباتي، هنا او طاب لي ال plat الاول، شوفوا ما شاء الله. جاي يهبل يهبل قد ما نوصف لكم فيها البنات. نتمنى تسيوها، هاني خليت لكم الوصفه، ولا حبيتوا كما قلت لكم نديرها لكم بالتفصيل ما كاين حتى مشكل. يعني لو كان ترجعوا الفيديوهات تاعي السابقة في القناة راح تلقوني مشاركتها قدام من مره. جاي يهبل يهبل. شوفوا كيف ما جا البنات، جا خفيف هشيش بنين، يعني فيه واحد البنه تهبل تهبل. المهم قلت لكم هذا ال plat الاول. شوفوا احنا في الدار كاين اللي ياكل، اللي يحب ال croquant يجي صفر، وكاين اللي يحب ال croquant يجي احمر. وهو ال croquant normalement البنات normalement يجي يابس ويجي احمر، بصح احنا نحبوا ال croquant يكون هشيش. على بها البلاطو هذا الاول طيبته صفر برك، والبلاطو الثاني راح شوفوا كيفاه جاي هشيش البنات، يذوب يذوب في اليد قبل الفم. قلت لكم وال plat deuxième خليته يحمر مليح باه يجي شويه كيف نقول لكم، يجي شوية يابس هكا، يجي شوية يتقرمش، voilà. هاو هنا صفر، زدت قفلت عليه وخليته حتى يحمر مليح. voilà، ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، وكملوا معايا البنات. هنا راني قاعدة نوري لكم يعني كيفاه الهشاشه تاعو. voilà، هنا بعد ما طيبتهم في زوز خليتهم البنات، شوفوا قصيتهم الحاجة الاولى وخليتهم يبردوا مليح هنا برا باش ما تسخنليش الكوزينه. انا في الصيف لو كان نطيب، لو كان عفوا لو كان نصيب البنات نطيب كل شيء البرا، ما نحبش خلا نشعل يعني في النار في الكوزينة parce que تسخن ليه اللي على بالكم، surtout الكوزينة تاعي جاية مقابل الشمس، يعني دقيقة تسخن. مخليتها غير نسخن حاجة ولا par exemple نطيب حليب، نطيب قهوة، بصح هذاك الباقي كامل نطيبه برا، سواء في الطابونة الفوق ولا لتحت هنايا كما شفتوا كيما اليوم الكاطو. وهنا كانت demandيت هذا الكرسي يا البنات الدوح تاع les bébés، جابوه لي. وش نقول لكم، يعني هايل هايل هايل، اللي عندها bébé صغير تشريه تعاون به روحها، يعني عملي بزاف بزاف بزاف، يعاونك ينقص عليك الهزان، و même temps وليدك ولا بنتك هاو قدامك وانتي تخدمي في شغلك. وهذه هي، بالصحة الولدي. وكملوا معايا حبيباتي الفيديو، وما تنساوش برك تخليوا لي التعليق ولا زوز هكا حتى بايموجي باش تدعموا الفيديو يطلع. وسلام.